This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home. We show up. Wesh bro, bien ou bien? Bien. Donc غنمشيو sur un séance رابيدوس. شحال دابا في الساعة؟ شحال في الساعة؟ هادي 21h22. هكذاك مابقاش عندنا الوقت، لاصال غادي تسد لنا واحد شحال؟ 40 minutes. 40 مينوت غتسد. دونك غادي عندنا بروغرام عندنا الظهر. فوالا غنخدمو الظهر اون بيسات، غنديرو واحد 3 بيسات فيت في يستاد لي زيكزارسيس. اي طون دو ريكوبيراسيون غادي يكون ايبر كول، مكاينش طون دو ريكوب بزاف. دونك عندنا واحد 40 مينوت غادي نخدمو اون بيس. الله درتي معايا مزيان بيسا، نسيتو احسن حاجه درتي ديك لي بيسا اللي جبتي نسيتو صافي بارفي. يلا سي دونك غادي نمشيو ديما على واحد 2 سيري اشوفمون وديك الساعه ناتاكيو الخدمه ديال بصح. فيكو كاين با مال دو موند في لاصال ما غاديش تسمعوا بزاف، دونك غادي ندير لكم نديرو ان مونتاج اون ميوزيك. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out in front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me, and I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. نوض على سلامتك. الله يسلمك. شحال؟ انا في كومبيان طون؟ درنا 3 بيسات. شحال دابا في الساعة؟ مجينا ا 22. On est à 22. شحال On دابا؟ est à 46. 46 قول 24 مينوت. 24 minutes. مزيان خدمنا 6 زيكزارسيس اون بيسات. دونك مشينا على كل اكزارسيس درنا فيه 15 ريب. دونك في كو بيسات فيه 2 اكزارسيس دونك تدير 15 12 10 10 هادي هو البيسات الاول. فوالا طون دو ريكوبيراسيون ما خديناش. اون فوا تنسالي انا كيبدا هو، اون فوا كيسالي هو تنبدا انا، ودابا دوزو نتعالجو. بروتين بار هو النيميرو 05 20 20 63 66. دونك غنعيط نشوف واش غادي يجاوبني محسن. نورمالمون خصو يجاوب، الا ما جاوبش ما خدمه ما والو. انا باغي ناكلو حنا، بغينا نتعالجو حنا. Calma. الو عافاك سي بور اون كوموند. دير لي عافاك واحد 2 بانكيك بوف. 2 بانكيك بوف. محسن هشام اصاحبي. شكون ما كنسمعكش. وهشام اصاحبي لاصوسي ديالك. هشام لاصوسي ديالك. هشام. دير لي واحد 2 بانكيك بيف. انا جاي لهم دابا. الوغ بانكيك برجر في واحد نوفيل صوص. يلا لونسينا واحد لاصوص كلين ديال الشيدار. كلين شي كي لي فوندو شفتيها. تاع لودر زوينه. فوالا انا بور لا بوم دو تيغ اما بطاطا حلوه ولا بطاطا. انا خديت بطاطا
j'ai besoin de glucides وما خديتش بزاف خديت غير واحد 120 غرام normalement كاين بلوس mais j'ai pris que 120 غرام صافي دونك assez clean البرجر بلاص ما نديروه باغ اكزومبل بالطحين تنديروه بلا فارين دافوان دونك سي انكور بلو كلين بغيتي تشرب شي حاجه دي بيسا شيكر بيسا ولا شي حاجه باش دوز وي نديرو شيكر سير بسعيد غتصوب لينا باش ندوزو بغينا واحد الشيكر ديال البيسا اناناس يلا دير لينا شي واحد بلا ميكس ديروا ليا بيديك كيف واحد كيخرج من لاصال كيفاش كيدير دابا ملي تشرب هذا من بعد لونطرينمون تحس براسك اليبو البيسبس كيكبر فين البيسبس بيسبس فين بيسبس لا شي بزاف ياك تصوب لي شي واحد دير لي شي واحد بالماء بارد بغيت يكون بارد عافاك نعم دير لي واحد سكوب كيف تدير الناس واعر سكوب مهورة تبارك الله سير دوز لي دابا دوز لي الماء الله أكبر زيد عمر زيد الله زيد يلا بارك شاد القياس يلا يبدي الله هذاك اللي زيد مزيان لا زيد لا يلا هذاك اللي هذاك اللي بيد وحده صافي سير على الله شي جوج كيسان شوف لي لا موس كي دايره شوف ويلي اوه داكشي ديال القهوه والحليب ديال الكابوتشينو سير على الله شي جوج كيسان عافاك ديرهم لي قسموا لي في شي جوج كيسان الله اكبر الله جا شي بركه بركه عليا الله يجا شي بركه وديك لاموس كشكوشه صافي على هادي غادي تزاد فيا 4 سنتيمتر في البيسبس مرحبا الله يرضي 11 و 25 بريسك 11 ونص اي سي المومون فاش غادي ندخلو يلا حتى حنا نرتاحو واحد شويه نورمالمون اليوم خدمت الصباح بون الفلوق جو سي بدا معطل اليوم خدمت الصباح خدمت البارح بالليل دخلت ديك الوحده الناس فقت مع 6 خدمت اليوم الصباح كي شفتو تاني اليوم بالليل دونك دوكو ملي ساليت دزت البروتين بار تعشيت دونك ان بون بتي برجر واحد 255 كالوري مخيره داكشي كامل تنقيدو تنشوفو معكم بروشينمون في لا بروشين فيديو غادي نعطيكم لا ديت ديالي ديال لا بريز دو ماس افكاتوني بغيتو نصوب لكم لا بريز دو ماس ديالكم ولا لا سيش في ليسباس كومونتير ديال لا فيديو يوتيوب اي فلوق شفتوه حطوا لي في الكومونتير السميه الكنيه لاج ديالك البوا ديالك الطول ديالك اي لوبجيكتيف ديالك كتم لي كومونتير الا بغيتي يبداو يطلعوا ليا بزاف انا اشاك فيديو غادي نعزل جوج ولد وبنت نصوب لهم هذا ديالهم البروغرام ديالهم ونصيفط لهم باغ ميل ثاني حاجه كنت باغي نقول لكم سي كو انا غادي ندخل نصهط غناخد كاز الماء غناخد اوميغا 3 وغادي نصهط ونتلاقاو غدا ان شاء الله لا فامي بيان دوزيام جور شاف الساعة فايق خاسر encore une fois بحال اللبن الوغ 7 و7 دقائق اي اول حاجه غادي ندير قبل ما نفطر قبل من اي حاجه غادي نتابع داكور مع بون ديت مع طواليت داكور سا سي اوبليجي سي امبيراتيف ديك الساعه غادي نشوفو غادي نتابعو فوكس اصاحبي هذا الصباح هذا زعما ما فيه اللي يدوي وفيه المود ديال البرد ويدي مخرجه وهازه بزز الله يرحم الوالدين سي تري جونتي ميرسي غادي نديرو دابا غادي نتعبرو ديال لا بريز دو ماس اوني ا 106 كيلو 106 فاصلة جوج فوالا tout en sachant que la prise de masse هاد لا سيري هادي فاش كنت حبست في 107 كيلو كان ديك الساعه دخل لندن دونك لو توب اللي وصلت ليه 107 كيلو كنت بقات لي 3 كيلو بوغ اتان لوبجيكتيف ديال لا سيري اللي هي 110 كيلو ماشي مشكل غادي نمشيو ليها في هاد لا بريز دو ماس ان شاء الله وان شاء الله نوصلوا ليها اي كيف قلت لكم سا سرا اون بريز دو ماس كلين ماشي ديك بريز دو ماس ديال الخروج تغدى بماكدو تغدى بما عرفت شنو ماكينه دجاج طاطا حلوه الخضره داكشي كلين داكور بغينا نطلعو فورما بالموسكل بلوس دو موسكل كو دو شحمه
ماشي بلوس دو شحمة كو دو موسكل. الا بغيت نطلع بلوس دو شحمة كو دو موسكل ونعطيكم من هنا للسيمانه 110 كيلو للطلع حاله ساهل، مي ماشي هو لوبجيكتيف ديالنا. سا مارش. دونك اش غادي نديرو ديريكسيون بروتين. اطلع مع صاحبي مش عارف الساعه. الله جميع الله ترى بان لي غادي يكون الموج ديال البرد. الله ماشي البرد السم. بوتان خصني نسد ضيقني دغيا البرد بزاف بزاف. الثلج اصاحبي الثلج. جمع مباليك الدور اصاحبي. انا غادي نتكبط ما قد عليها نصدق حابس لونطرينمون 2 سيمانات مالي لحالتي نتكبط. سفاح اون بيرسون. دابا نشدو الطريق بشويه علينا. يا بسم الله. Every day that I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me, I wanna live to hear a crowd sing all my lyrics so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures. جاي معول على 15 كيلو ديال البطاطا. 15 كيلو ديال الحلوه. 15 بطاطا حلوه. 15 بطاطا عادي. انت شوف غنخلي لك هاد الورقه هادي. غنخلي لك هاد الورقه فيها كلشي. جمع لي داكشي كامل. عندك البطاطا فيها 15 بطاطا حلوه 15 بصله 3 مطيشه 4 بروكولي 5 خيزو 2 قرعه 2 فلفله حمراء خضراء صفراء مخلطه فيها 2 ربيع 20 درهم 4 اناناس 4 مونغ 20 درهم ربيع مخلط. قزبر معدنوس اناناس 4 اناناس 4 مونغ 4 افوكا 4 كيلو مخلطه ماشي تكون خضره بزاف شويه باش يلاه طيب فهمتي وشويه طيب. وعندك اللوبيا كيلو. السيبولات كيف ديما ودير لي ديك الشلاضه ديال البارح اللي عطيتيني سميتها ديك الرومان هذيك عطيني منها. نعطيك اللاليتي اللي قلتي لي حلوه. هي اللي حلوه عندك اللي قلتي لي صافي يلا سير عطيني واحد شحال. عطيني واحد 4 شجرات 4 شجرات الحمادي دياولي صافي. السيبولات كيف ديما عم حدا ديال الخبزه صافي. فريز عطيني 2 عطيني 2 صافي 2 ديال داكشي. يلا عادي زياد اوبا دريس سلام بخير حلابات. اوكي دونك سا سي في الخضره سي في. دابا شنو مازال؟ الكزاب سي في تا هو دزت ليه قبيله. خصني ندوز البنك دابا نحط شي فلوس ونصرف. واه باسكو تحتاج ايبر الصرف. سعيد بغيت الفطور قول لي بانكيك صوص شوكولا بروتيني و ميتشيك بروتيني صافي. ميتشيك شوكولا ولا شوكولا سمبل لا بلا فيه البد هيدا هي لا صافي دير لي صافي 700 كالوري وي 90 غرام بروتين وي 96 غرام ديال الجلوكوز 10 غرام ديال ليبيد. نطلع السواق طلع الكومبيتيسيون. هذا سيمانات باللي صافي بطل العالم. ماشي سيمانه من بعد الفطور غتزاد فيه طلع. يلا صافي نزيد واحد الفطور والله يلا. دابا انا شحال من غرام ديال البروتين هنا؟ عندك هنا الفطور كامل فيه 90 غرام ديال البروتين. عندك دابا الا كليتي هادشي ما غتفورماش. شنو اللي داس الله بلاتي ضرب لي واحد دوبل بيسيبس بجوج.
دونك فان سيرفيس انا يلا خرج دابا راه 3:30 دونك تعطلت واحد شويه شفنا غير واحد لا سيرفوز واحد روسيه جات بور ان انتروتيان دونك شفنا معاها اي فوالا دونك دوزت النهار ديالي ديال الخدمه الثاني البارح دابا غنمشي لاصال عاوتاني غادي ندبر واحد البيت اونطرينمون ما غاديش نفيلمي لا سيونس سينو غادي نكثر عليكم دونك نتلاقاو في لو بروشان فلوغ لو بروشان فلوغ شوتينغ ان شاء الله باسكو وصلني ميساج دابا شوتينغ في مراكش دونك غادي نطلع لمراكش هاد الويكاند هذا اي غادي نبارطاجي معكم شوتينغ غادي يكون ان ترينينغ مع واحد الدري صاحبي تما دونك نتبعوا هادشي كامل سور انستغرام aussi sur le prochain vlog inchallah et c'est comme le programme de la prise de masse ديالي donc غادي ندخلوا للدار ونعطيكم هادشي كامل لا بريز دو ماس اللي انا فيها دونك عندي هنا البتي داج كيف تشوف فيه 1200 كالوري الغدا تا هو 1100 avant l'entraînement après de l'entraînement العشاء وقبل ما نعس دونك ان توتال ديال 4500 كالوري مقسمه على 6 لي ريبا باش نشوفوا بلوز اون ديتاي في لي ماكرونوتريمون اللي عندي 50% ديال الكاربز لي غلوسيد عندي 36% ديال البروتين ولي ليبيد عندي 10% دونك الا جينا ندخلوا في التفاصيل ديال هادشي كامل بالنسبه للغلوسيد الكاربز عندي 512 غرام بالنسبه للفات عندي 102 بالنسبه للبروتين عندي 372 غرام وبالنسبه للسكر عندي 40 غرام دونك هادشي اللي تناكل كل نهار بور اون بون بريز دو ماس ديال 4500 كالوري ياك هادشي فايت شفتو معكم عطيتكم كيفاش الواحد يبدا يحسب لي كالوري اللي غادي يحتاج اما في لاسيش ولا في لا بريز دو ماس عطيتكم لي زاستيوس في لي فيديو قبل وكاين واحد لا فيديو غادي نحاول نحطها لكم هنا ولا هنا دونك الا تفكرت مزيان نحاول نحطها لكم وراكو عليها وسيروا حسبوا لي ماكرونوتريمون اللي خصكم حسبوا لي كالوري اللي خاصكم باش ديك الساعه ديروا اون بون بريز دو ماس ما تاخذوا لا شحمه بزاف لا قليله المهم على حسب لوجيكتيف ديالكم دونك هادشي شو دابا سي لا دييت كيف عارفين الفورما ماشي كو لا دييت سي اوسي لونطرينمون دونك صوبت ان بتي بروغرام هنا ديال لونطرينمون على حسب دي موسكل اللي بغيت نفوكس عليهم اللي هما لو دو و لي با دونك سي البروغرام اللي غادي نمشي عليه اي تبعوني باسكو غادي نعطيكم بزاف ديال النصائح على لي زونطرينمون سورتو الماكله اكثريه لا بلوبار دو طون تتشويه عاديه زعما كلشي كيكون نفس الحاجه سي بلوس على لي زونطرينمون على لي سوبر سيت لي بيسيت على لي تيمبو دونك سي بزاف ديال لي ميثود دونطرينمون اللي غادي يخليو الموسك ديالك تشوكيه اون فوا غادي تشوكيه غادي يطلع غادي يكبر داكور بون فولغيرمون بارلون الا جينا ندخلو في التفاصيل القضيه ماشي سهله بحال كيف تنقولها لكم دابا ما عليناش دونك هادشي كامل تبعوه اي شكون نقول لكم مازال بروغرام غادي نبارطاجي لكم سور انستغرام دونك ابونيفو انستغرام كاين دي كيفوا بيانتو ودي كيفوا ديجا درتهم الكيفوا اللي درت مازال ما اختاريت لو فانكور علاش شوي ديزولي ما بقى عندي التليفون انا غنوري لكم غنحشم كاع نوري لكم فوالا يبان لكم واحد شويه من هنا مفروع Donc il m'a saoulé, donc ce que j'ai fait c'est que je lui ai niqué son oncle. Aussi simple que ça. Donc d'abord, je vais aller confler story, mais pas la story les wallo parce que j'ai pas de téléphone. Mais غادي bientôt ناخذ واحد tout ça غادي يرجع كيف ما كان. D'accord. Prochain vlog. Donc prochain vlog c'est shooting اللي كان عندي في مراكش donc كنت فيلميتو ومازال ما درت المونتاج مازال ما نحطو دونك غنحطو لكم في هاد الايامات اللي جايين دونك بروشان فلوغ غادي نعطيكم لو شوتين كيفاش درت في مراكش اونطرينمون ترينيت ماشي داري تما في مراكش غنوريكم هادشي كامل من بعد عاوتاني نعطيكم البروغرام دونطرينمون نعاودو نرجعو لا سيري سا مارش دونك عجبتك الفيديو بومباردي ليا لي سباس كومونتير اي لي لايك كيف قلت لكم بغيتي نصوب لكم نتوما لا دييت ديالكم بريز دو ماس ولا لا سيش كتب لي في ليسباس كومونتير لوبجيكتيف ديالك السميه لا طاي البوا لاج ديالك بغيتي تكون عندك بلوس دو شانس انك تعزل كتب لي كومونتير باش يبانوا ليا في كل فيديو تنعزل ولد وبنت داكور بارطاج لا فيديو مع اختك خالتك جدك جداتك عمتك بنت خالتك بن عمك الوالد الوالده اختك One eternity later. مع كلشي مع لا فامي un petit pouce bleu كي ما عجبتك لا فيديو et je vous dis à très bientôt inchallah pour un nouveau vlog une nouvelle vidéo